عطينا شي كي نديرو نعرفوا الزيتون فيه الزيت؟ الزيت برحمة الله. لا، الزيتونه يعني شي طريقه باش الزيت عند الله، بركة ما عنده، ما كيعرف ملي كيجي. السلام عليكم، تحياتي ليكم. المهم اخوتي، اليوم راحنا متواجدين في الاثنين الاول اقليم تاونات بتاريخ 12/1/2025. غادي نحاولوا نسولوا الاثمنه ديال الزيتون ونشاركوهم معاكم. دابا قلنا معلم، شحال وصل ثمن الزيتون هذا النهار؟ يعني ابتداء من شحال؟ الزيتون كاين 120 و 130 و 140 وكاين 70 وكاين 60 وكاين واش بغيت. ودابا داك ديال 70 واش شحال يعطي مثلا؟ هذاك ما كيعطيش شيء. اه. ما كيعطيش شيء، كيعطي ديك 7 8 6. والزيتون اللي كيعطي المهم اكثر من 14؟ اللي كيعطي من 14 كيدير 130 140 120. وهذا ديالك مزيان مزيان؟ هذا راه مزيان. اه. راه مزيان. مزيان. باش نعرفوا حنا فيه الزيت، ورينا شي طريقه باش نعرفوا. زريبة. الناس اللي ما كتعرفش الزيتون فيه الزيت كيدير يعرف. زريبه، جرب. اه. جرب كيما هكذا وش يعطيك الزيت. أه؟ كيما هكا يعطيك الزيت. كنديروا نعرفوا الزيتون الشريف فيه الزيت؟ عطينا شي كنديروا نعرفوا الزيتون فيه الزيت؟ الزيت برحمة الله. لا، الزيتونه يعني شي طريقه باش الزيت عند الله، بركة ما عنده، ما كيعرف ملي كيجي. هكا. ولكن الناس راه كدير واحد الطريقه بزاف كتشوف، اه. هكا كيعطيك الزيت، يعطي الزيت باين، راه غير من ال couleur ديالو كيعطيك الزيت. نيش. من ال couleur ديالو كيعطيك الزيت. وداك الشيء كيبقى غير تسخير من الله. ولا اله الا الله. هذا الشيء اللي كاين. باش كتعرف الزيتون فيه الزيت؟ باللون ديال، غير اللون ديالو. اه. غير اللون ديالو. من اللون ديالو تعرف فيه الزيت. بزاف شي واحد نشوفو. قلب راسك وشوف قلب. هذا ملي كيهود هكا زرق عرفوا زيت، لا كان بيض عرفوه ما زرق غير الزيت يتقاص هذا. اجي المعلم، شحال عطاوك انا في هذا؟ عطوني 15 فيها. 15 درهم، لا. 15. عطوني 115. 115. حنا غنكذبوا، اش ملي كتقول 15 عطوني 115. قول له 115 عاد زيد عليها. راه كاين كاع كاين راس، عرف شنو كاين، راه ما كاينش القوقه، ما غادي بلا ما تخرج كي كتقول وجه مقلبه. وجه كاين كاع. والثمن زكات شي شويه. انا حسبك 130. اليد ريال العواط، العواط فيه شي عواط يزيدوك. عطاوني 65 هي. 65. الاجواء الزينه ديال الاثنين الاول.